السلام عليكم شباب بنات، شلونكم؟ يا رب كل خير، وكل عام وانتم بألف ألف ألف خير، ويا رب تحقيق الأماني من العايدين صحة وسلامة. وياكم أخوكم ميمو مشاكل العراقي من قناة تعلم البرمجة. واليوم شرحنا أو دورة تعليم لغة Lua الخاصة بالبوتات. أنا سويت مسابقة بالقناة مالتي، واليوم حبيت يعني أول درس راح يكون تنصيب ال source، أي source تنصبه، أي source على بالك يجي. وأنا فضلت نصبون source الزعيم، أفضل source تقريبا هسه، و source عربي حلو واضح. اليوم راح ننصبه ونغير البريد، لأن الآن مو أبو مسابقة، فانطيتكم اليوزرات أو السيرفرات. هسه أعلمكم شلون تغيرون البريد. يلا حبايبي نبدأ الشرح. حبايبي تدخل على هذا الرابط، راح اخليكم اياهم جوا الشرح، بس هو معروف الكل تعرفه، واللي ما يعرفه انا مخليه يدخل. شباب تطلع هيك الشاشة، تطلع انت تروح على sign in، هنا اكتب ال user اللي انطيك اياه، وهنا ال password، ادخل عليه. انا هذا هيك يعني هذا اعتبروه ما موجود، يعني يطلع لك source هيك فارغ، تروح على هذا. او هسه قبل كل شي ادخل على الاعدادات، هاي الاعدادات، هنا الاسم اذا تريد تغير الاسم انطي AppData صار ميمو. هنا بال user ما يتغير البريد، هنا انطي AppData email، هنا اكتب الايميل الجديد اي شيء، اذا at مثلا ياهو او جيميل، وجوه اكتب ال password اللي نعطيك اياه يعني مال ال server، ونعطي AppData email، راح يجيك الرابط على الايميل اللي تخليه هنا، اضغط عليه يعني نغير راح يعطيك اياه، اضغط عليه راح يقول لك تأكيد، تأكد. واذا تريد تغير كلمة سر هم منا اكتب هنا القديمة وهنا الجديدة، هنا القديمة وهنا الجديدة، الجديدة وانتهي. AppData password، هذا اذا تريد تحدث ال server. شباب هسه نجي ننصب، شلون ننصب؟ شلون نسوي work؟ وال work شنو؟ ال work يعني عمل، workspace يعني عملك او مشروعك. اضغط على هاي ال create new workspace، هنا خلي اسم ال work خلي لازم سمول مو capital. هنا اذا تريد تخلي واذا تريد ما تخلي، يعني هيك اي اسم ارقام يصير اسم ثاني، انا ما راح اخلي. هنا عام وهنا خاص. شلون خاص؟ الخاص بس تدخل عليه، يعني بس من تدخل ال server. العام عادي اذا يعني ما مسجل دخول هم يطلع. خلي HTML5، HTML5 ونعطي create workspace. انتظر يحمل. شباب انصحكم تنصبون source الزعيم، source وعربي، عربي واضح تعرفون. والأوامر مالت ال bot راح اخليكم اياها جوا، اوامر التنصيب. تنصيب هاي كيفية تنصيب source الزعيم العربي. افتح terminal وخلي هاي اول واحد. شو تسوي؟ هسه انت هذا اغلقهن، اطلع من هن. شلون تفتح terminal؟ ها شو هذا الزائد، دوس عليه new terminal. هنا انطي control و V وانطي enter. وراها الامر الثاني radius server. هسه نخلي الامر الثاني control V. هسه هذا شوف هنا اتركه مفتوح، وراها افتح terminal ثاني، خلي هذا هذني بال start. ننسخ هذا control C، نفتح terminal، new terminal، هنا control V، enter. انتظروا يحمل. وراها هذا control V، وكل امر يعني تكمله سهل جدا. هنا هذا شوي يتأخر، ف شوي واجيكم. كمل ال install، هسه بقى ال launch. هاي الملفات كلها. هنا قال لك phone number، رقم ال phone. والعراق انا هسه هذا عراقي مؤقت بس اشوفكم العراقي ترى ما يصير. العراقي جروبات 200 اقل، يعني من 1 لل200، اكثر من 200 ما يشتغل، لازم امريكي غير امريكي، يعني كله عراقي. خلي ال number phone. هسه يقول لك call for phone call code. هنا جاك الكود، نسخة او تكتبه، اشتغل. هسه هذا تحول bot، هذا الرقم هذا الحساب تحول bot. هسه شو نسوي؟ شلون نصعد نفسنا مطور؟ نروح لهذا المعرف، نعطي اي كلمة، اي شي ندزله. هذا راح شو يقول لك؟ معرفك وال ID والاسم مالتك. اخذ بس ال ID، اخذ ال ID، روح على الملفات، على ال data، config، هذا مكان هذا دوس عليه وانطي control V، دوس عليه click ايمن، run this file، تروح على ال launch تنطيها run، اشتغل. هاي اكو ملفات، شوف هاي Arabic، هاي هنا Arabic ما تشتغل. شو تسوي؟ تروح عليها على ال config، شوف وين ال Arabic، القفل مال العربية، دوس عليها احذفها، انطيها run run، هسه شنو؟ احنا هذا الحساب صعد مطور وذاك ال bot. طبعا هذا رقم ابوي. نزيد له اي كلمة. شوف اشتغل. قل له صنع مجموعة اي اسم حرف باء. هنا نقول له ترقية سوبر، صارت المجموعة سوبر، تفعيل، فعلت المجموعة. الاوامر، هاي الاوامر اموال، يعني اوامر كلش حلوة وعربية. يلا شباب، انتهى شرحنا اليوم. ان شاء الله باكر راح انزل طريقة او شنو شلون تغير المعرفات، تعدل على الملفات يعني. يلا حبايبي.